الخير اخوتي المشاهدين، خواتاتي، لاباس عليكم؟ بخير، مزيانين، هانيين؟ تصبحوا ان شاء الله وتربحوا. كنتمنى تكونوا عجبك تشوفوا هذا الفيديو ديالي وتكونوا كاملكم على خير وبخير وتكونوا كاملكم مزيانين، وكنتمنى النجاح للوليدات المسلمين جميعا يا ربي امين. وعواشركم مبروكه، تعيدوا وتزيدوا بالصحة والهنا وطول العمر. ودابا انا جينا لحومه الشو، كنتلاقاو الاخ ديالي، ما جينا بواحد السخره، وبقاو معنا ان شاء الله يا ربي حتى نمشيو للدار ونوريكم السخره اللي جاتنا ان شاء الله يا ربي. يلا هضر. تمي يوصل الكره نوريه لكم ان شاء الله يا ربي. انت طاكسي ما بغى يوقف لي، قال لك عندك الثقل، عندك الباكور، ما نهزوكش. يلا وفي الشتا كيبقاو يرغبونا باش نركبوا معاهم. ودابا عندي غير الصندوقه والسطال، والله ما بغاش طاكسي يوقف لي. دابا انايا مطوفه هنايا من الصباح، والله الا من 12، ودابا راه 2 قريبه 2:30، وما جبرتش اللي يهزني مر. وانتم شوفوا المشاهدين، قولوا لي شنو نعملوا في هاد المي. في الشتاء كيبقاو قسما بالله كيبقاو يرجلوا مورانا، والله يعمل شي تاول بالخير وصافي. هذا النهار قيالين بالجوع وحنايا في الحومه الشوك جالسين. ما قلت لكم اخوتي المشاهدين، خاي جاب لنا يما صيفطت لنا السخره هي وبابا، الله يكثر خيرهم الله يطول لهم في العمر. وخاي مسكين عاوتاني كيسكن في العرايش ودوز لنا طنجه، وانا تلاقيته في الرياض في الحومه الشوك. دابا نتوما هذه هي الباكور، مشاهدكم فيها غزاله، الله يقوي الخير يا ربي امين. وهذا هي البرقوق وبعويد. بسم الله والصلاة على رسول الله. بسم الله، شوفوا الخير، هاد البركة راه صدقتها في الحومه الشوك. وانا جالسة في الرياض، اللي كيجي كيقول لي واش كتبيع البرقوق، كنقول له كل برقوق، انا ما كنبيعش. هي السخره صيفطوها لي الوالدين ديالي، والله الا تبارك الله عطاتنا واحد 3 الناس. نطلبوا الله تكون في الرحمة للوالدين. وانتم تبارك الله البرقوق كيفاش عامل. انا شحال مرة المشاهدين عرضت عليكم كنقول لكم يلا تمشيو عندي البلاد تخرفوا الباكور والبرقوق. وبقاو معنا المشاهدين حتى الاخر، الله يجازيكم بخير والله يكثر خيركم. ودابا غنفرقوا هادشي عاوتاني انا وخوتي وان شاء الله يا ربي. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو اليوم، وشكرا جزيلا.